خوتي راني جايز دوكا لهنا، راني في كركوبه في قليعه. شفت واحد المراة مسكينه مع وليدها في عمره 8 شهور، دايرة طابله و parasol وراهي تبيع. كي لحقت عندها لقيتها تبكي، اقسم بالله غير غاضتني يا خوتي. قلت لها واش كي تبيعي اختي؟ قالت لي نبيع في الماء برك. قلت لها ما شوش مضاري تحطي تبيعي في صحتك؟ قلت لها كنت نبيع المحاجب، اذا كنت نجيب les soufflés نبيعهم. قلت لها دوكا ما عنديش. قلت لها باش نقدر نعاونك اختي؟ نشري لك حاجة تاكليها ونشري لك دوزان باش طيبي تخدمي تبيعي. قلت لي ما كون تجيب لي الدوزان. قالت لي ما عنديش وين نطيب، قالت لي parce que خلاص لي الكرا في الدار هذه وراني خايفة نبات برا. وليدها طفل صغير هذا اليتيم في عمره 8 شهور خوتي، الله يبارك، صغير يا خوتي، قدامها يبكي، غاضتني عمري قسما بالله. وانا خوتي راكم على بالكم راني ملايم شوية دراهم خوتي باش نشري دوبلو. يا اخي قلت لكم نشري دوبلو ندير به الخير وكامل، والله ما خممت. قلت لها اختي شوفي انا عندي شوية دراهم راني مخبيين باش نشري دوبلو، حلال عليك ديهم. دوك ندبر لها كريه ولا هنا في ال secteur هذا في بلاصة شابه و sécurisée باش تكون هي وليدها صغير هذا بامان. نزيد نشري لها الماعن تاع الكوزينة باش تخدم على روحها عادي وطيب تاكل وتشرب وتبات كي هي كي الناس. الحلم هذاك تاع الدوبلو يتبخر خاوتي، بصح معليش، l'essentiel المرة هذه ما تباتش برا. باذن الرحمن نريقلها كاع اموراتها، وكي نكري لها الدار راني نوري لكم الدار خاوتي باش ما يسحق نقول لكم. normalement المراة هذيك خاوتي اللي درت الفيديو تاعها راني لقيت لها دار، نكري لها عام خاوتي ونعمر لها كوزينتها. ان شاء الله ربي يوفقنا ونتهناو. والحلم تاع الدوبلو قلت لكم نلم الدراهم نشري الدوبلو ندير به الخير والولايات وكاع فيها خير فيها خير. normalement خاوتي راني لقيت لها F3 بلاصة sécurisée مليحة ترقد مهنية هي وال bébé تاعها. شو والله يا خوتي ياك نويت، انا قلت لكم اللي نويت نشري دوبلو زعما وعندي نصيب راني حاطون نبيع ال moto منا. شغل ربي سبحانه قال لي اسمع بلال، هذوك الدراهم ما راح تشري بهم دوبلو ما والو، الدراهم هذوك راح تكري بهم للمراة هذه هي الوليدها، ان شاء الله ربي يحفظه ويطول في عمره وتسير الامور وربي يخلف. و l'essentiel هما ما يباتوش برا خاوتي، حنا بحال علينا هكذا. راني خرجت صرحت لكم باش ما تقولوليش بلال المشروع تاع الدوبلو رانا نستناو فيه وراه. على بالي بلي تحسنوا عوني وال bébé هذاك والمراة هما سبق خاوتي، خلوهم يباتوا برا ما جاياش. وصبروا عليا ايامات ان شاء الله وادعوا لي ان شاء الله ربي يفرج ربي وين نقدر نشري دوبلو ان شاء الله ونديروا به الخير.